نقول لك 1 2 3 ابدا. احنا الدار هذيا appartement في 31 نهج الاطلس، تونس. الدار هذيك رينا فيها ثلاثة بيوت indépendants، كل بيت وحدها، وعندنا بيت بانو وعندنا تواليت وعندنا كوجينة. كاري انا وصاحبي احمد اللي هو امني يخدم في اقليم اريانا، وانا نسكن الاول الوحدة اللي انا نخدم في agence de voyage، وهوني عنده parfumerie. احمد روح مع حكاية نص الليل، جاي شعل في الضوء لقى الضوء طافي، وانا راقد انا روحي في البيت. جا هوني دخل الكوجينه، شعل شمعة اللي هي موجوده، الشمعة هذه، وما عندوش، شعل سيجارة هوني، قعد كيف قعد حكاية درجين. بعده هو بشوية روح صاحبي اللي هو خليل، روح خليل لقاه هو قال له تصبح على خير، مشى خليل قد على روحه. هذه حكاية نص الليل ونص. دخل هو لهنا بال portable نتاعو، ضوى البيت نتاعو، فرشو غاديكا، عنده ال divan من هوني، التلفزة وال récepteur، وعنده الخزانة كيما البيوت نتاعنا ثلاثه. معنا ثلاثه، يسمع في شم ريحه غاز، كي قام يلقى ال divan هذا يشعل، دوب direct هو لقى divan يشعل، direct جاني لي انا، ضرب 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 عليا، انا ما قمتش، خل خليل ضرب علي، خرج خليل عاود ضرب، دز الباب نتاعي، خرجني انا فك الليل، ال flamme تاع النار هنا هكا هذيا كلها تشعل عليا، خرجني في الليل وطلبنا الحمايه، طلبنا الحماية quatre fois ما جاوبتش، تفهم فيا؟ ياك هاو مشينا للحماية، يعني جرب مشينا للحماية، قومهم من النوم جيب. entre-temps وقت اللي هي تشعل عاود رجع حل التواليت هذايا من هون، في بالي مشيت في الدار الماء، يعمل هكا يلقى الماء مخصوص. جت الحماية طفيت الدار ومشيت على روحك. اليوم جبدنا الباب برك، اليوم الصباح جات الشرطة الفنية. كي جات الشرطة الفنية تعين، أول حاجة لاحظناها نلقوا الباب مخلوع. اللي هو من هون مخلوع. بحكم احنا ما نسمعوش، الباب مخلوع. الباب هذا مخلوع. فهمتوا ولا؟ مشينا وقت كان الباب مخلوع، واش نلقاو؟ نلقاو الضوء مقصوص، ما نعرفوش يا الضوء يندرى STEG قصاته، لكن الخيط نتاع الضوء نحي جملة واحدة. STEG تعمل هكاك، يا STEG ما نعرفش بالضبط انا، يا STEG الموجال هذايا هو الخيط، يا STEG قصاته يا لا، ما نعرفش، هو بتاع الفاعل هذه ما نجمش نجزم بها، فهمت؟ ياك جات الشرطة الفنية عاينت كل شيء، الشرطة الفنية اكدت انها فعل فاعل، جاوا المحضر نتاعها هنا، وانه برشا امنيين مستهدفين. وهذا هو الدار كلها مشات، السقف طاح، اش قعدنا نريد، قعدنا حتى شيء. اشنو ذنبنا احنا في هذا؟ شنو ذنبنا؟ الله اعلم. جينا حكينا تحت يعني، شوف شوف عايد هذه في قلب تونس، ناس نقص يدخلوا عباد يخلعوا الباب يعملوا حريقة ويخرجوا. كنا ثلاثة مش نتوفيو، معناتها كي تشوف انت الدمار هذا معجزه ان ثلاثة قاعدين عايشين. شوف هاو الدمار، على ثلاثة من الناس قاعدين عايشين، معناتها معجزه بالحق معجزه، وانت وحدك شوف الدمار هذا كله، شوف الحيوط، شوف السطح، شوف الدنيا. معجزه انا بشر يقعد عايش، والله معجزه بالحق معجزه. وكا هو شهر القانون يا اخو مجرى فات.